ازيكم؟ انا هبه ودي قناتي. النهارده هنعمل الجلاش بطريقه سهله ولذيذه وهتعجبكم قوي ويمكن جديده شويه، الجلاش بالكريم كراميل. كل صينيه من دي واخده لفه جلاش، ويا ريت الجلاش يكون جديد، تكون الورقه كده فريش ومتماسكه، ما تكونش متكسره. الاول هنعمل الشربات، كوبايه سكر وبنفس الكوبايه نحط كوبايه ميه ونرفعه على النار، ولما يغلي هنحط له معلقه ليمون كبيره ونسيبه 10 دقايق على نار هاديه، وبعدين ننزله علشان يبرد. هناخد بقى لفه الجلاش هنقسمها نصين ونحطها كده ونغطيها بفوطة علشان تبقى ما تنشفش مننا. أخدنا الصينية دهناها سمنة بالفرشة كده، وبعدين هنحط ورقة ورقة وندهن سمنة. الزيادة اللي في الورقة مرة تطبقيها من الناحية اليمين ومرة تطبقيها من الناحية الشمال بالشكل ده كده. هنحط بقى كده لحد ما نخلص نص اللفة اللي عندنا. بعد كده هنبدأ نعمل الرولات اللي هنحطها على وش الصينية. خلصنا بقى كده نص اللفة، هنبدأ بقى هتاخدي الباقي وهتقيسي بقى بالصينية كده وهتقصيه بالمقاس على مقاس الصينية. هنقص الورق كده بمقاس الصينية. بعد كده هناخد كل ورقتين مع بعض هندهنهم بالفرشة بالسمنة كده بالشكل ده، وهنحط فيهم بقى أي حاجة للحشوة. أنا حاطة فستق مطحون، ممكن تحطي فول سوداني، بندق، زبيب وجوز هند، أي حاجة. هنلف بقى الرول كده، وزي ما بقولك هندهنه بسمنة. لو تحبي تحطي خليط سمنة وزيت مش مشكلة. هنلف بقى كده بالشكل ده واضغطي جامد وانتي بتلفي، وبعد ما نخلص كده هنحطه في الصينية. انا لقيتها مقاسها كبير شوية، بالمقص كده ووضبتها. وهنوضب بقى الورق بنفس المقاس كده، وتعملي رولات 5 أو 6 حسب الصينية ما تاخد معاكي بالشكل ده. كملنا بقى الباقي الورق اهو، نفس الحشوة بنحطها وبتلفي لحد ما نعمل الصينية. انا وضبت بقى الورق اهو لان لقيته طبعا فيه زيادة فصغرته تاني. ادي الشكل اللي احنا عايزينه في الاخر. بعد ما وصلنا لكده بالفرشة وهندهن سمنة الوش كده، وبعدين هندخله الفرن على درجة حرارة 180. دي البواقي اللي اتبقت مننا تلفيها وتشيليها بقى في كيس تعملي بيها ام علي. الكريم كراميل بتاعنا كوبايتين لبن وباكو الكريمة، ما حطيتش سكر طبعا لان هو فيه سكر كفاية. قلبته على البارد وبعدين رفعته على النار لحد ما يبدأ يغلي كده من الحروف. حطيت له معلقتين زبدة ودوبتهم كده ونزلت الكريمة. زي ما بقولك بقى الصينية دخلتها الفرن على درجة حرارة 180 على الرف الوسطاني، ما شغلتش الشواية. طلعت بقى باللون ده. أول ما طلعت هي سخنة والشربات بارد، سقيتها الشربات اللي عملناه، وبعدين بدأت بقى أحط عليها الكريمة بتاعتنا. طريقة بسيطة خالص بس يعني جديدة شوية. الكريمة بقى اهي هحطها كده بين الرولات كده تنزليها بالراحة. طبعا الكريمة تكون سخنة لانها لو بردت في الحلة هتتماسك وتاخد شكل الحلة طبعا. بعد ما حطيت بقى الكريم كراميل، بدأت بالكيس بتاع الكراميل كده اللي بيبقى مع العبوة، بدأت أزين كده وحطيت في حتت فستق مكسر. الصينية التانية حطيت فيها زبيب وجوز هند وبندق. يعني شكلي بقى التزيين براحتك. زي ما بقولك اهو زبيب وجوز هند، ممكن بقى تحطي فول سوداني، ممكن تحطي زبيب وجوز هند براحتك بقى. التزيين ده دايما بتاعك. شكلها جميل قوي وطعمها طلع حلو جدا وسكرها معقول، وبألف هنا وباي باي.